انجي هي اللي بتتصل بيا من لندن وما لحقتش ارد عليها مش هسامح نفسي ابدا. هو فين؟ ايه ده، دي في مصر؟ الو، الحمد لله على السلامه، وحشتيني قوي قوي. انا كويس واخباري كويسه، اخبارك انت ايه؟ اسمعي، احنا لازم نتقابل النهارده نحتفل برجوعك. ايوه طبعا النهارده. اوكي خلاص يا حبيبي، اتفقنا. باي باي. الاكل اتحرق. الله يا انجي، انت زوج حلو في كل حاجه بجد. عجبتك قوي؟ فندم هي فين؟ هي مين؟ انت مين يا استاذ؟ عاوز ايه؟ فين مراتي يا حسين؟ بلاش عرفه، انا شايفها وطاقي هي داخله العماره. خلاص روح شوف عند الجيران. انت هتستهبل يا ابن الكلب. هي فين؟ هي فين الفجره دي؟ انت يا مدام يا حقيره يا وسخه، بتقوليني ما احترماتش زي الكلبه يا نكته مع اللي فرحت في مصر الجديده كلها. بلاش تعور يا مدحت، خلينا نتفاهم. نتفاهم فيها يا بنت الاصول؟ ده انا ظبطتك بقميص النوم في سرير عشيك، عايز ايه اكتر من كده؟ قوتك ما حدش يقدر يلومني، حتى المحكمه جايه تبرئني.
فاهميني خنتيني ليه؟ أنا عمري ما قصرت معاكي في حاجة. حتى لما قلت لي نأجل موضوع الأطفال كام سنة ما اعترضتش، مع إني طول عمري بحلم بإني يكون ليا طفل منك. مدحت يا طلقني يا تسامحني. أسامحك إزاي؟ بعد ما شفتك في سرير راجل تاني. أنت إزاي تعملي فيا كده؟ أنت مش عارفة إن أنا بحبك؟ اللي يحب بيسامح. ممكن أسامحك في أي حاجة. إيه اللي دي؟ أنت كسرتيني. يبقى طلقني. ببساطة كده؟ عشان ترجعي تاني لإحسان. إحسان كان مجرد نزوة. مش ناوي ارجع له تاني. ممكن اعرف عمر النزوه دي قد ايه؟ هتتضايق. ايه؟ من يوم ما اتجوزنا؟ يعني بعديها بشويه. وانا طول الوقت ده مش دريان بحاجه؟ حمار يعني؟ متى احنا بنتكلم في ايه؟ بنتكلم في شرف اللي ضاع. أنا شايفة إن إحنا بنضيع الوقت في كلام فاضي، احسم المسألة عشان أنا وإنت نخلص. طب معلش أنا عندي سؤال. إيه هو؟ ليه مش قادرة تحبيني؟ إيه الميزة اللي شايفاها في إحسان ومش شايفاها فيا؟ طب أعمل إيه عشان تحبيني؟ كل الأسئلة دي ملهاش فايدة دلوقتي. لا ليها! ليها إني أعرف أنا غلطت معاكي في إيه؟ ما كرروش تاني. وحافظ على حبنا من أي نزوة في المستقبل. طب أنت عايز إيه دلوقتي؟ أنا مش عايز حد غيرك. ولا عمري هتجوز حد غيري. يبقى نفتح صفحة جديدة. يا ريت يا حبيبتي نفتح صفحة جديدة مفيش فيها إحسان، مفيش فيها نزوات. توعديني بس بشرط إنك توعدني ما تحولش حياتي الجحيم بشكل في كل التصرفات اللي جاية ده. لو عايزنا نفضل مع بعض أوعدك يا حبيبتي. أوعدك وأنا موافقة إن احنا نبتدي حياة جديدة مع بعض. اللي تشوفيه يا حبيبتي. أنا بحبك أوي يا رشا.